تتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية طقسا حارا بعدد من مناطق المملكة نهاية هذا الأسبوع، حيث أشارت في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالي إلى أن درجات الحرارة ستتراوح بين 38 و 43 درجة مئوية، خاصة بعمالات وأقاليم وزان، قرسيف، تازة، تونات، خريبكة، الفقي بن صلاح، سطات وقلعة سراغنة، وذلك يومي السبت والأحد المقبلين.